درت شوية تاع زيت معاهم، شوية تاع سمن، غير شوية باش طاجين يجي بنين. درت طراف تاع الدجاج وخليه يحمر من الجهتين. موراها نزيدو البصل وخليه يطيب شوية. موراها نزيدو زروديه ونخلطوها شوية. موراها نزيدو الجلبان ونديرولو الزنجبيل اي سكنجبير المطحون، ونزيدو شوية تاع كركم وتوابل الدجاج والفلفل الاسود. نخلطو كل شيء ونخلوهم يزيدوا ينقلاو، ونزيدو البطاطا باش مع تالي نزيدو الملح. نخلوها طيب مليح شوية، من بعد نمرقوها بشوية ما، نبلعو الكوكوطه ونخلوها 10 دقايق ونطفو. والآن نديروها في بلاطو ونديروه في الكوشة 180 درجة حتى يحمار من الفوق.